السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيفكم guys؟ ان شاء الله تكونوا تمام. ازيكم اصحابي، عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا تمام. مرحبا بكم في قناة سارة. لا، مرحبا بكم، انا سارة من قناة سوال. okay، so افتار now what so افتار. طبعا قبل ما نبلش فيديو like، share، subscribe، وصلوا الفيديو ل 50,000 بعرف وبس. طبعا اليوم فكرة تحدي، فكرة تحدي، فكرة فيديو، مو اي تحدي، no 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 no، مو اي مسلسل، no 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 no. اليوم فكرة الفيديو غير guys. نزل تحديث الجديد في افاتار وورلد، اللي هو طبعا حبيت اني اعمل فيديو معاكم عشان افرجيكم التحديث وهيك اشياء. طبعا التحديث الجديد جديد كتير بجنن، كتير بجنن. طبعا لسه ما شفته، بس من الصورة يعني باين مجنن. طبعا والله لسه ما فتحته، لسه ما شفته ابدا، لسه مكتوبة new بالخط العريض فوق. فقبل ما الفيديو لا تنسوا like، share، subscribe. okay يلا، فيلا نبلش. طبعا خليني افرجيكم المكان. okay guys، مثل ما تشوفوا هون مكتوبة new. طبعا لسه ما شفته، لو شفته ما كانت مكتوبة new. يلا خلينا ندخل. okay guys، طبعا الدخول بيكون من هون، مثل ما تشوفوا طيارات فوقي هيك رايحة جاية، وبجنن المكان. هلا مبين يعني احلى اشي ان الطيارات بيروحوا من فوقي. خلينا هلا نتمشى ونشوف المكان مع بعض. okay بسم الله. اول ما تدخلوا من هون حفرجيكم بالضبط الموضع. طبعا هون في دخان مثل ما تشوفوا، هيدا مسكرين لسه ما عملوه، ما بعرف هيك اشي. في طيار فوقي. okay، فاول شي تدخلوا هيك تلاقوا هذا المقعد، two مقاعد يعني، هيدا وهيدا. بعدين تمشوا تمشوا شوي، شفت الزهور هون محلاها، بجننوا، الوان اشكال orange و pink. بعدين تمشوا شوي تلاقوا هون محطة القطار على ما اعتقد. ايوه، ما بعرف اذا مفتوحة ولا، احنا نجرب. no، ما أنا مفتوحة، ما بعرف، لسه مسكرة، لسه ما فتحوها، بس ان شاء الله حيفتحوها باقرب وقت. وهون تلاقوا موسيقى حاطينها هون، فبتسكروا فيكم تفتحوها مثل ما بتشوفوا. تمشوا شوي بتلاقوا هون كمان زهور من ال pink وال orange بجننوا. تمشوا هون بتلاقوا منطقة بناء لسه ما عملت فيها، هون محلات ما تشوفوا بالاسانسير. هون بتلاقوا ما بعرف اذا محلات او هدول، والله لسه ما شايفه منيح. هذا ال orange او الصفراء او ال purple. شوفوا الطيارة محلاها. و yeah، بعدين تلاقوا هيدي البنت عم بمزح. فهون كمان بتلاقوا مقعد، وهون هيدي المزبلة عادي، لا مو مزبلة يعني، هيدي بتفتح. هون بتلاقوا المزبلة يعني هي، بس من هون. okay، من هون تفتحوا عشان تدخلوا هون. بس مثل هون شفتوا يفتح بيفتح بس بسكر، شوفوا سكر، طحت. okay، توجعت والله توجعت. okay، بعدين من هون تاخدوا تذكرة، تبع ايش التذكرة، بس ممكن الدخول عشان تدخلوا على المحطة او هيك اشي ما بعرف. هذا مدرج، مدرج الطيارات، ايوه مدرج الطائرات على ما اعتقد. ف ان شاء الله يعني بيكون هيك، او بكون يعني شرحي مفيد او مفهم. بعدين بتلاقوا هون كاميرا مراقبة مثل ما عم تشوفوا. وبعدين كمان بتلاقوا هون بيبيعوا هدول، يا محلاها والله حاخد وحدة صفرا، ما بدي اياها، حاط بدي ال pink. شو من زرقاء؟ السلام عليكم يا اخي، بدي اشتري زرقاء وال pink. سكنان ما جبت فلوس. خلينا نهرب بعدين اجي اشتري. wow، بيبيع كمان زهور، بحط وحدة براسي او هيك اشي بجننوا. دقيقة، بعدين احط وحدة براسي. ايه دخلته هون، استغفر الله. بعدين تمشي هون تلاقوا هيك محطة فيها تاخذوا فيها زهور. اوه الريحة بتجنن. okay، بعدين تمشوا من هون، قلت لكم يعني قبل في هاي التذكرة، من هون بتحطوا فلوس وبتاخذوا تذكرة عشان بتعطوها على هيداك الامن. المهم تمشوا شوي من هون تلاقوا هيدي التمثال تبع الطائرة، فيكم تصوروا معاه هيك بجنن. خلينا ناخذ pictures حلو. بعدين من هون عشان تدخلوا على المحطة يعني قبل بتعطوا هيدي الآمنة، الآمنة، الأمن أو هيدي الأمن، بتعطوها التذكرة. okay، مرحبا مرحبا، تفضلي وين تذكرة عشان تدخلي؟ oh shit، دقيقة، ما اشتريت تذكرة يعني، عم بعمل جولة في هون يعني اعلان كاعلان. ها يعني انت اللي قالوا لي اياها انه انت جاية عشان الاعلان. اها فيك تفضلي مدام، بس في لازم اعملك شوي طبعا. شكرا، يلا فيك تفضل. دقيقة بدي اعمل كم من هون. okay، فبعدين من هون بتكملوا بتلاقوا هيدا ايش حاملة، ايش حاملة هيدا، what ايش صاير ما بعرف. خلينا نحط هون الصورة، تفضل صورتك يا اخ. هون عشان تحطوا الشنط السفر تبعكم عشان ما تتعبوا، حاطين هون. دي منيحة يعني، فكرة منيحة انه لانه كنت كتير بتعذب الصراحة لما سافرت اكتر من مرة. طبعا ما فرجيتكم لما سافرت، سافرت تركيا مرة ويا كثير تعذبت. المهم بعدين من هون خلص بتلاقوا، فمن هون كمان بتلاقوا هيدا، ما بعرف اذا فيني اطلع او لا، بس عاملينه هيك. هلا خلينا نروح ندخل عشان كتير متحمسة. مرحبا مرة ثانية. هلا بدي ادخل. طبعا تفضلي مدام، شكرا. okay بتدخلوا من هون بتلاقوا هيدول مثلكم تبع الشنط، حاطينهم. بعدين بتدخلوا بتلاقوا هون، بيبيعوا هدول، ما بعرف اذا بيبيعوهم او لا، بس يعني هيك بتاخدي شوكليت، ما بيبيعوهم يعني، بس اصحاب المطار اصلا انتي حتدخلي بالتذكرة، والتذكرة فيها فلوس، فيعني عادي. okay خلينا ناكل هيك الشوكليت. طعمه بجنن. ما هيدا. yum. Dark chocolate. بجنن. Okay خلينا ناخد coffee معانا عشان نصحصح. Okay فخلينا نكمل الجولة تبعنا. بجنن. Okay بعدين لما تدخلوا بتلاقوا هدول الشنط، sorry sorry sorry، تفضل شنطتك. بتلاقوا هيدا الشخص عنده هيدي الشنطة فيها التليفون هيك الكوريين، وفي هيدي الخريطة تسكر، وفي كمان منشفة. ليش عم بعمل بأشخاص الناس؟ المهم بعدين ما تدخلوا بتلاقوا هيدا المكان، فيكم تصوروا كمان هون، تجلسوا هيك تصوروا يعني منيح. خلينا نحسي القهوة. Okay بعدين بتلاقوا كمان كاميرا كمان هون، فيكم تجلسوا هون لبين تستنوا دوركم او عشان تتصوروا، يعني انتم مثل ما بتحبوا. بعدين هون بتلاقوا موعد نزول الطائرة او دخول الطائرة او ركوب الطائرة، يعني تلاقوها هون او مع طائرتكم او هيك اشي، يعني من اهتماماتكم تلاقوها هون بهيدي الشاشة الكبيرة. فا okay بعدين اللي بعده هتلاقوا هون بيبيعوا هدول الصحف، صحف صحف استغفر الله، صحف يعني صحفية مثل صحيفة. Okay مثل صحيفة بس يعني متغيرة هدول، يعني عشان تقرؤوهم هون، تجلسون تقرؤوا لبين يعني ما يجي دوركم. Okay بعدين تكملوا تلاقوا هون ليش زعلان؟ لانه منصدم من شنطة 55. Oh my God ليش حاط فيها بس الكاميرات يعني، oh my God. Okay بعدين هون تدخلوا بعمل لكم كاشف هيدا ما بعرف يعني. المهم بعدين بتلاقوا هون هيك، كمان هون اشخاص بيستنوا، هيدي البنت كمان تستنى نحسانة. تلاقوا هون هيدي الشنط وهيدي المرة وهدول الاشياء. هون كمان بتحطوا تعطوها جواز سفركم عشان تدخلوا، تعطوها جواز، بعدين بتحطوا هون الشنطة تبعكم، بيقولوا اذا يعني بيشوف. خلينا نجرب مثال كيف جهاز انت احمر، يعني كيف تدخل او لا، ما فهمنا. خلينا نجرب هيك. What؟ لازم احطه. Okay وين راحت؟ Sorry اختي sorry والله راح اجيب. Okay بعدين حنروح نكمل الطريق. دقيقة، بتوصل هون؟ ايش في؟ منيح خلص ما فيني اشي. وين الشنطة؟ لازم ارجعها لهذيك البنت او بتقتلني. السلام عليكم. بعدين بتحطوا هون الشنط، بعدين تروحوا تلاقوه بمكان تاني ما بعرف هون. بتلاقوا هيدا السلام عليكم اخي. السلام عليكم. طبعا لازم شنطتك تحطيها هون وجواز السفر كمان عشان اكشف عنه. انا طبعا جاي للاعلان اللي طلبته منكم. Sorry sorry تفضل. Okay هون تفوتوا بيقولوا لكم اذا عندكم اشي او لا. مثلا هيدي المالة، شوفوا يعني كلهم عندهم ما عندهم اشي. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. لك خايفة من الكلب. Oh my God, oh my God، خايفة من الكلب يا اخ. رميت ال coffee تبعي وتركته هنيك. لا لا تخافي، هيدا بس اللي عنده شيء يعني، لا تخافي. سلام يا كلبوب. سلام. طلع cute. مرحبا مدام. مرحبا تفضلي. يعني انتي يعني كيف تجرأتي تلمسي الكلب ويعني هيك عشان ما تسأليني؟ انتي عشان الاعلان. الاعلان تفضلي مدام. Sorry لا اسمحي لي كتير. لا عادي. مرحبا. كمان بتلاقوا هيدي المرة عشان ما بعرف. السلام عليكم. السلام عليكم. طبعا انا انتي عشان الاعلان سمعتك بتقولي لرفيقتي سندوس. اها انا تمام، فيك تفضلي. Okay بتلاقوا هيدي ما بعرف هون ايش بتعمل. هون بيخرج لكم شنط، بس ما بعرف وين الشنطة رميتها، ما بعرف ما بعرف والله ما بعرف. او انا بدخل او الانسان بدخل، ما بعرف يعني الصراحة ما عندي اي فكرة. المهم بعدين بتدخلوا هون. هون كمان في بيبيعوا اشياء. خلينا ننتقل على الطابق الثاني. okay guys، وهيك بنكون خلصنا الفيديو. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا وحبيتوا. اذا حبيتوا لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe وبس. احبكم طبعا لانه هون يعني معروف وكمان من هون. بس احبكم. Exactly why you light me up.